سيخلد اسم من عملوا في هذا المعجم إلى أبد الآبدين، إلى أن تنتهي الدنيا. أهلا وسهلا بكم أعزائي المتابعين، نحييكم ونرحب بكم في برنامج معجم الباطين لشعراء العربية في القرنين 19 و20. حلقتنا اليوم مع الشاعر أحمد عبد المجيد. أحمد محمد عبد المجيد ولد في القاهرة عام 1905 وتوفي فيها عام 1980. عاش في القاهرة وزار القدس وبيروت ودمشق وعمان. تخرج في كلية الحقوق جامعة القاهرة عام 1928. اشتغل بالمحاماة ثم وكيلا للنائب العام فترة قصيرة. التحق على إثرها بالسلك الدبلوماسي المصري، واستقر عام 1959 بديوان وزارة الخارجية بالقاهرة، ثم أصبح مندوب مصر الدائم بجامعة الدول العربية. له مجموعة شعر هو أول إصداراته الشعرية، وهمسات ونجوى شاعر. نشرت له قصائد في مجلة الأديب اللبنانية ومجلة الهلال المصرية. شاعر وجداني يقف في المساحة المشتركة بين الشعر والموسيقى، ومارس كتابة القصائد لتغنى، فأتقن فن التعبير البسيط واختار اللفظ السهل. يقول الشاعر في قصيدة ربيعي: أغالب فيك شوقي وهو مضني، وحسبك أن يغار الشوق مني، أكابد وقده وأغار منه، عليك وأنت في إنسان عيني، فأين نظرت في زهر الخزامة أو النسرين أو في فرع غصني، رأيتك والنسائم هائمات تميل عليك في وله مغني، فأحسدها وأنت بجفن عيني، أخاف عليك من أهداب جفني، ربيعي في رضاك على تدان، لأكسو فرعك الممراح فني، ونفنى في الغرام على هناء، وأنهل من لماك سلاف دني، وتسقيني الوداد فكم ليال، سقتني سهدها وسلبن أمني، تعالي فالربيع الغض نادى على العشاق بالنغم الأغني، تعالي فالربيع بغير نجوى ربيع عاطل من كل حسن. ويقول في قصيدة حنين: سقى الله عيشا طاب فيه زماننا، وأورق في ظل الهناء أماني، نعمت به حينا يطالعني الهوى بلذات من يهوى بغير هواني، أروح خفوق القلب أخشى صدودها، وأغدو قرير العين من رضواني، تقلبت في عيش الصبابة منشدا روائع لم تهمس بها شفتاني، تردد أمواج الضفاف بشاشتي وتنشد أنسام الربيع بياني، عفى الله عن يومي وحسبي ما مضى من الأمس، فتان المطالع هاني، هواي على النهر المنور شطه، رعى الله سمراء الربا بحناني، لها النفس ظمأ والمطامع جمة، على البعد سيان وحين تداني، على أن قربا كيفما كان صده، يروح يمد القلب بالخفقان، تعالي إلى قلبي تواسين جرحه، فليس له في النائبات يداني، أحن إلى مغناك يا غاية المنى، وما الشوق إلا من منى وحنان. ويقول في قصيدة مراح الصبا: الصبر إلا عن هواك جميل، ورضاك إن ظن الزمان بديل، يا أنس أيامي جفاك مذلة، ورضاك إن يوما بذلت بخيل، ولكم يعز الصبر في دنيا الهوى، ونفاد عمري في هواك قليل، وخبرت كل كريمة وظنينة، لكن ظنك مفرد وأصيل،
يا من خفضت لها الجناح معزة، صوني وفاء ليس منه قبيل. في معبدي ناجيت طيفك خاشعا، ونداي في سمع الدجى ترتيل. أصغي إلى همسي إذا وافى الدجى، فالليل بين العاشقين رسول. وإلى أن نلقاكم في حلقة جديدة ومع شاعر آخر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا البرنامج برعاية مؤسسة عبد العزيز سعود الباطين الثقافية.